معكم هذه البنات حتى هي واحد الطلبيه ديال واحد السيدة في الحسيمه اللي طلبت مني هذا الموديل، وحتى هي ما عزلات لا توب لا لون لا حتى حاجة، يعني خلات لي الاختيار في الالوان. عطاتني اللون ديال البشرة ديالها وخدمت ليها عليه، خدمت ليها هذا الموديل اللي عجبها، شافتو عندي بالصدريه بحال هكا وبغات ضروري الحزيمات. تبارك الله عليهم الطلب بزاف، اليدين مخدومين بهاد الدونتيل، فكتجي اللبيسه هكا الصراحة جات ناضيه، جات واعرة. توبه البنات هذا المرشوش بالصقلي، شوف والثوب التركي تبارك الله يا سلام. وبغات هاد الشكل ديال هاد الصدرية حتى هو شافتو عندي وعزلت ليها هاد المنمر. شوفوا كيفاش داير، واعر واعر حتى هو المرشوش. شتوه اليدين البنات مخدومين بهاد العقيق، الحزومة هنا، والموديل جا بحال هكا، جا تبارك الله غزالين. ندوزو لواحد جوج اخرين ديال الهنيت. وهذا البنات حتى هو شافت هذا الموديل هذا عندي، خدمتو ليها حتى هو هاد التويشيات هكا. شوفوا هاد اللوين كيفاش داير واعر، اليدين هكا مخدومين بالدونتيل والحزيمات، والموديل كيجي بحال هكا غزال. وغندوزو لهذا حتى هو، راه الالوان انا اللي عزلتهم ليها، هي راه ما شايفه حتى حاجة، هادشي دابا حتى يوصلها، ما طلباتش مني مسكينه حتى انني نصورهم ليها. دابا انا كنشاركهم معكم باش تشوفوا الخدمة. شوفوا هاد البترولي كيفاش جا كيحمق، الموديل جا بحال هكا لوين يا سلام، الوان صيفية رائعين. كنتمنى ان شاء الله يوصلوها بالصحة والسلامة ويعجبوها، واخا كياخذوا البياسات وما كيرجعوش يكتبوا لينا حتى commentaire، ما كيقولوش ليا حتى راه وصلوا. بزاف ديال البنات اللي كياخذوا ال commande وما كيجيوش يقول لي راه خديتها، ولا شي message من عندكم زوين، ولا شي commentaire اللي يشجع ناس وحدين اخرين انهم يتقداو من عندنا ولا يخيطوا. المهم الصحة والراحة للجميع، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو الجاي. هذه البنات حتى هي شوفوا ليا هذا اللوين الرائع، شوفوا ليا التويب كيف داير غزال، الخيوطه في الجناب، الشبكة في اليدين، الموديل كيجي هكا صراحة كيجيو غزالين. الموديلات اللي تشوفوا عندي راه تبارك الله عليهم اقبال، داكشي اللي كيشوفوا الناس كيعاودوا يخدموا عليه، غير الالوان كتختلف وصافي. هذه في الموف حتى هي رائعة تبارك الله، فنيونه، الشبكة في اليدين حتى هي، الحزيمات، الكلوش كتجي على هذا الشكل هذا. ايوا نتمنى ان شاء الله الموديلات يعجبوكم. هذه البنات حتى هي مخدومة هكا غير بدونتيل خفيف، شي حاجة خفيفة بحال هكا. وهذا في اليدين تويب غزال تبارك الله، شوف طيطب. ايوا كتجي على هذا الشكل هذا، خفيفة ظريفة مبرده. وهذه البنات خدمتها لواحد السيدة حتى هي، هاد الموديلات اللي عليهم اقبال ما شاء الله، الكمام والسيوره كيف العادة، تويب غزال تبارك الله رائع. الموديل كيجي بحال هاد الشكل. وندوزو لواحد جوج موديلات اخرين. السلام عليكم بنات، لاباس عليكم بخير. نشارك معكم شي قنيضرات قبل ما يخرجوا. هادو خدمتهم لواحد السيدة، بغاتهم هكا شي حاجة خفيفة، دونتيل ليديدات، توب تركي رائعة البنات، كتجي بحال هكا. والاخرى خدمتها ليها حتى هي بحال هكا، خديمه كي دايرة دونتيل غزيون لوين مخدوم في اليدين حتى هو. والكلوش كيف العادة، راني غير شاداها بالفنيته، المهم تبارك الله راه فيهم الكلوش. وندوزو لوحده اخرى ان شاء الله. هاد الموديل البنات غنشارك معكم 4 البياسات اللي هما ديال واحد السيدة، كساوي ديال الخروج. هادو بالنسبة لها ديال البنات مخدومة بال pli creux، الناس اللي مهتمة بالخياطه، وفوقها الصديفات. الباندا في اليدين والكلوش ما شاء الله. الثانية مخدومة بال pli plat وصدايف فوق من ال pli حتى لتحت، مغلفين بنفس اللون ديال الثوب، والباندا كما شفتوا في اليدين وفيها ال pliات، كتجي على هذا الشكل هذا. وندوزو لوحده اخرى ان شاء الله، حتى هي مخدومة بهاد الكرافاطه في العنق الثمن ديالو كان داير 150، واليدين فيهم لاستيك في الوسط، كيجيو عاطينا داك المنظر زوين. والكلوشه البنات تجي غزاله. ندوزو لهادي حتى هي بال col chemisier. الطاقة البنات لك وقلنا لك الطاقة راه خرجوهم تبارك الله، دابا ولاو في الالوان، اللون اللي بغيتي ديال العباية كيف ما بغيتيها كيف عطا الله. راه غير انت دابا ديتي في دماغك ما كاين ما يدار، ما كاين ما يتشاف، ما كاين. 4 تشكيلات مختلفين. غنشارك معكم هذه البنات، هذه فراشه بغاتها مولاتها شي حاجة simple، درت لها غير هاد الضفيره هذه رقيقه، خدمتها لها هكا simple وفي ليديدات بحال هكا، وكتجي بحال هكا. تعقلوا على الفراشات اللي كانوا شحال هذه، الصراحة كيجيو في اللبسه واعرين، اللي كيتخيطوا من الوسط وكي يبقى لهم دوك الجناب، جات زوينة. ندوزو لموديل اخر. هذه البنات شاط ليها واحد النص وقالت لي ديري لي شي حاجة من عندك، شي حاجة غير للدار هكا خفيفة. حتى هي درت لها هاد القنيضيره فنيونه، الصراحة جات غزيوله مستيليه، جات فنه هكا غير خفيفة. العنيق لعبت له غير على التقطيعه صافي وال doublure صافي هكا نصكم، جات فنيونه، جات زوينة في اللبسه. ندوزو لوحده اخرى ان شاء الله. البنات غتشوفوا منهم 4 نفس الموديل، غير الالوان كيختلفوا. بغاوهم هكا بهاد الكمام هكا واسعين، وبغاوهم بحال شكل القنيضره تقدري تخرجي بها كاع الا بغيتي. و col هكا تيكون croisé بحال هكا، كيجي زويون في اللبسه، واللبسه كتجي بحال هكا واسعة. كما قلت لكم كاين الناس اللي كيعشقوا بحال هاد الموديلات اللي تيكونوا واسعين. غندوز لكم اللون اخر في نفس الموديل. هذه حتى هي البنات خدمت لها هذيك الاولى اللي وريتكم، وهذه شاط ليها درت لها غير قنيضره هكا خفيفة ديال الدار، لعبت لها غير تقطيعات العنق صافي، وتلبسها خفيفة للدار. غنوريكم واحد اللبسه ديال واحد البنوته، هذه ديال ديك الاولى اللي صورت لكم عريضة، شاط ليها وقالت لي بغات واحد اللبسه لبنت اختها، بنت خوها واقيلا، وصايبت لها هذا الموديل، جا خفيف وزوين صيفي تويب رائع ومبرد. وهذا ما كان البنات. هذه الثانية البنات في هذا اللوين الصراحة غزال، والثوب رائع، الثوب خيط بارد بارد بارد، الكميمات هكا كيف العادة واسعين، والموديل كيجي بحال هكا، الموديل كيجي مفخفخ. والصراحة ملي كتلبسو السيدة راه كيجي رائع في اللبسه. المانكره تكون رقيقه ما كتبانش الموديل كيف ما هو، اما الموديل راه في اللبسه مع السيدة كيجي رائع حسن. ندوزو للون اخر. هي البنات في هذا اللوين حتى هي غزاله، كما قلت لكم راه نفس الموديل غير الالوان هما اللي مختلفين. الكميمات البنات راه مضوبل الثوب، يعني حتى الا بططويها بحال هكا كيبان نفس اللي لداخل اللي برا، يعني الباندا مضوبله، والموديل كيجي بحال هكا مرح واسع. وندوزو الموديل اخر. هذه في الكحل والابيض حتى هي نفس التقطيعه نفس الموديل، غير الالوان كتختلف، كل وحده فيهم غتاخذ وحده. ما شاء الله كيجيو زويونين ومبردين في هذا الصيف، واسعين ما مزيره عليك ما والو، تقدري ديري ليها غير صنيديله وتخرجي حدا البحر ولا تمشي بها، يعني كتكون مريحه بزاف في المشية، كتكون زوينة وواسعه. ندوزو اللوين اخر ثاني. هذه هي التكشيطه البنات اللي قلت لكم خدمتها لواحد السيدة بالملحف، شفتوها كيفاش جات، واخا المدمرة ماشي ديالها، انا راه غير ديبانيتها، هي باغا دير لها المضمه في الفضي. شوفوا كيفاش جات الكلوش، جات يا سلام لكم، جات غزاله تبارك الله، اللوين رائع. شفتوا كيفاش جات فنه. نوريكم ديال البنوته معاها، هذه ديال البنوته شفتوها، ها هي ديال البنوته الصغنونه، هي. والتكشيطه ديال الام يا اختي، شوفي كيفاش جات التناسق، جات واعرة فنه. التحتاني خدمتو ليها بالساتان، العقيدة تحت لتحت والفوقاني غير النص ديال العقاد. جات روعه تبارك الله، الكلوش وكلشي فيها زوين. وديال البنوته بحال هكا. غنشارك معكم البنات هاد بحال شكل القفيطين، سفيفه وعقيدات بحال هكا. هذاك الخضيضر كميمات حتى هي فيهم السفيفه، جا بحال هكا. الصراحة جا خفيف وزوين وهادي. واحد السيدة شافت عندي هاد الموديل مخدوم نيت بهاد الالوان، سبحان الله ال saumon خدمتو ليها بحال هكا. هاد البابيون الخيوطه في الجناب، كميمات، والموديل كيجي بحال هكا، كيجي غزال رائع. ندوزو لواحد اخر، غنشارك معكم هذا اللي مخدوم بهاد الصدرية تبارك الله اللي عليها واحد الطلب بزاف اللي بغاوها. هادو طلبيات ديال الناس اللي كنت كنخدم فيهم. شوفوا كيفاش جا غزال بحال المخوار ما شاء الله غزال. هذا évasé عادي، مديدات بحال هكا، ما فيهش الخيوط. هذا.